السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد. اليوم البنات غادي نمشيو لواحد التيندا غادي تعجبكم بزاف. دايرين فيها oferta ودايرين الحوايج ديال الدراري الصغار غير باورو، ودايرين الكساوي وداكشي ديال المحجب وداكشي دايرين ليه غير 5 اورو، 4 اورو. المهم ما نكثرش عليكم البنات، غادي ندوزو لهاد التيندا هادي. وهاد التيندا هادي باش ما يعني الناس يكثروا، يعني الناس يبقاو يسولوني يقول لك فين جات وداكشي. البنات هاد التيندا هادي معروفة كاع في اسبانيا. غنكتب لكم الاسم ديالها. المهم انا اصلا صراحة يعني غير حيت نتوما كتسولوني على الاسماء، اما انا كنجي نصور عادي، حيت اصلا انا كنصور لكم غير نتوما، خصوصا دابا مع الدخول المدرسي وداكشي كتحتاجوا دوك الملابس وداكشي يكون الثمن يعني مناسب. وانا غير كنت دايزه، كنت غادية ال correo ندير واحد ندي paquete البنات، دوك ال paquet ديال لبان الذكر وداكشي، ويبان ليا من بعيد دايرين liquidación بعيد، وبان ليا داكشي عندهم يعني liquidación. قلت اليوم اللي مساليه غادي ندوز نصور لكم فيها وغادي نشوفوا داكشي اللي عندهم وداكشي، ولا خديت شي حاجة غادي نشاركها معكم. المهم tienda البنات سميتها 40 grados. واول حاجة فاش كتدخلي كتلقاي هاد الدونيات هادو اللي كيتلبسوا تحت الحوايج وداكشي، دايرين لهم 2.90 اورو. المهم هادو البنات راه ديال القطن، هادو راه ماشي ديال النيلو وداكشي. وهنايا تيشورتات، هنايا حتى هما عندهم تيشورتات ب3 اورو، 2 اورو. المهم راه دايرين liquidación البنات، يعني اثمنه مناسبة بزاف. الحوايج هادو ديال الكبار ماشي ديال الاطفال الصغار. وعندهم كاع تيشورتات في الالوان والاشكال والديكورات، ويعني كلهم البنات قطن ماشي النيلو. دابا غادي ندوز نشارك معكم البنات. هنا بانوا لي هاد الكساوي ب5.99 اورو، حتى هما دايرين لهم liquidación. هاد الكساوي هادو في بعض الاتيكيتات شفتهم باللي كانوا كيديروا شي وحدين ب 17، 18 على حسب. وفي اللمسة ديالهم البنات حتى هما توب، حيت كاينين شي وحدين كيكونوا النيلو، هذاك النيلو ما كنحملوش انايا في الكساوي، كيصهد عليك، يعني كيصهد بزاف. وهادو البنات راه توب صراحه، عجبوني بزاف بزاف بزاف. وهادو راه طوالين بزاف، كاينين البنات اللي في نصكم وكاينين البنات اللي فوق الكتاف. المهم محجبات تقدروا تلبسوا من الفوق جاكيطه ديال الجين، ولكن في الطول راه طوالين بزاف. كاينين القصار اللي حتى للركبه، وكاينين اللي طوال، يعني طوال ودايرين بحال نصكم، ولكن من الفوق تقدروا تلبسوا واحد جاكيطه ديال الجين. المهم صراحة عندهم هاد الكساوي هادو الثوب ديالهم زوين وطوالين وكاينين حتى الناس اللي ما كيلبسوش داكشي طويل بزاف، حتى هما كاينين ديال فوق الركبه. المهم صراحة انا اللي عجبني هو الثوب، الثوب ديالهم بارد مبرد، والثوب شي حاجة زوينة الصراحه. وانا غادي نيت نختار شي حاجة هنايا غادي ناخذها. غناخذ شي كسوات هنايا قبل ما تحيد liquidación، حيت بان لي ثمن مناسب. صعيب فاش تلقاي بحال هاد الكساوي هادو اللي بالثوب دايرين بحال هكا، يعني الثوب ماشي نيلو بهذا الثمن هذا، خصوصا مثلا الا مشيتي تاخديهم في شي tienda ولا شي محل ولا المحل ديال الشينوا، كيبان لك داكشي عندهم النيلو. يعني النيلو فاش كيكون بحال هكا الثوب صعيب، يعني الثوب ساهل يتصلح، الا تصبر ما كيطلعش. المهم الثوب اللي زوين. وهنايا البنات عندهم بحال القوامج، قوامج حتى الفوق الركبه، يعني قوامج فيهم صدايف ديال المحجبات. عندهم بزاف ديال الحاجات، يعني هاد البلاصة هادي دايرين ليها كلشي، اي لون واي كسوه واي قميجه واللي بغيتي ب6.99 اورو، يعني ماشي كل حاجة والثمن ديالها. اي حاجة داير لك هاد البلاصة هادي كتعزلي فيها اللي بغيتي. المهم كساوي مبردين طوال، غير هما باليدين ما كاينينش، كاينين نصكم الحال تلبسي فوقو جاكيطه ديال الجين. كاين قوامج باليدين هادوك واصلين حتى الركبه. المهم بالنسبة لهنايا البنات، الشورطات ديال الاطفال الصغار، ديال الوليدات ديال 14، 12، 15، يعني ب3.99 اورو. اي شورت عجبك، اللون، الشكل، كلشي ب3.99 اورو. المهم هادو ديال البحر وحتى ديال الصيف. هنايا البنات اورو و99، اي لبسه بانت لك هنايا ديال الاطفال الصغار تقدري تهزيها بهذاك الثمن هذا. عجبك اورو 99، يعني اي حاجه. كاين conjunto سما ديال الزياده، كاينين كساوي، كاينين كلشي داكشي مخلط البنات والدراري، الصنادل، الصبابط، كلشي داكشي لايحين وسط هنايا باورو و99. صراحة هنايا تقدروا كاينين. حوايج اللي calidad، يعني كانت تمسيهم القطن ماشي النيلو ولا شي حاجة، غير هما دايرين liquidación. المهم كما كتشوفوا هنايا البنات ها هما الحوايج، اما كتشوفوا من الفوق ولا لتحت، خاصك غير تقلبي مزيان كتلقاي شي بياسات زوينين وبثمن مناسب البنات، يعني ثمن مناسب. وهذا الشيء راه ماشي segunda mano، عندك اللي يصحاب الناس هذا الشيء راه segunda mano، لا، هذا الشيء الحوايج جدادين وديال هاد ال tienda هادي راه سميتها 40 grados. غير همايا باش كيعجبوني كيوصلوا واحد الوقت كيبقاو يديروا ال rebajas وكيديروا liquidaciones بزاف الحوايج، كيبيعوا الفوطات، كيبيعوا كانوا في الاول اصلا كانوا كيبيعوا ما غير الفوطات ودوك ليزارات ديال ال camas وداكشي، من بعد بقاو كيجيبوا الحوايج وداكشي. الصراحة ما انا كنت كنسى هاد ال tienda هادي واش كاينه في El Ejido، حتى من بعد حتى دزت من تما وهي تبان لي liquidación، قلت حتى نرجع نسالي غادي. كما كتشوفوا هاد ال tienda هادي صراحة ما كنتش كندخل انا في الاول، كانت كتدخل ليها غير اختي، حيت فيها الحوايج ديال الاطفال وداكشي. شوفوا هاد الطابليه هادي ديال الدخول المدرسي بالنسبة للناس اللي عندهم وليدات عندهم 4 سنين، 3 سنين، 5 سنين، ضروري هاد الطابليه هادي، حيت هما كيلونوا بزاف، كيكونوا كيلونوا داك ال feutre وداكشي كيوسخوا حوايجهم. هادي راه غير بأورو 99 البنات الطابليه، وكاينه في الالوان، كاين في هاد الليموني، كاينه في ال rosa، كاينه في الموف. المهم انا غير كنوري لكم وصافي. صراحة انا اللي عجبني بزاف هما هذوك الكساوي، الثوب ديالهم شي حاجة زوينة والثمن ديالهم راه مزيان. راه خديت فيها واحد الكسوة حتى نوصل للدار ونشاركها معكم، ولا نشاركها معكم في شي فيديو ان شاء الله. المهم كما كتشوفوا هاد الطابليه هذه هي اللي كتلبس باش ما ولدك كيرول الحوايج ديالو بالصباغه ولا بالفيترات. هنايا كما قلت لكم الحوايج كامل ديال الاطفال الصغار اللي يعجبوكم في هاد ال cesta هادي دايرين ليه غير اورو و99، فيهم مخلطين، فيهم ديال البنات وفيهم ديال الدراري. وبالنسبة للناس اللي غيسولوني، حيت بزاف ديال الناس كيقولوا لي واش كاينه في مالاغا واش كاينه في مورسيا، انا صراحة ما نعرف، ما نقدرش نسولكم على هذوك الاسئلة، حيت انا ساكنة في الميريا وانا كنعرف غير ال tiendas اللي كاينين هنا، ما نقدرش انا نعرف واش كاينين في مدريد ولا كاينين، حيت انا ساكنة هنا ما ساكنيش في انا اللي نقدر نفيد هما الناس اللي ساكنين في الجهة ديالي في El Ejido، راه ال tienda راه جاية في الجهة ديال ayuntamiento. اما الناس اللي غيسولوني واش كاينه في مدريد وداكشي، ما عليك غير تدخلي لجوجل وديري السمية ديال ال tienda وشوفي فين غادي يطلع لك في العنوان اللي حداك. مثلا ديري 40 grados، ديري مثلا مالاغا ولا ديري مورسيا ولا سميتو، وشوفي راه جوجل هو غيعطيك العنوان فين جات حداك ولا فين كاينه في الجهة ديالك. حتى انا اي حاجة كتخصني، شي tienda ولا شي حاجة كتخصني، راه حتى انا كنخدم غير جوجل. المهم كما كتشوفوا كاع الحوايج هنايا عندهم. هي عاوتاني طابليه اخرى ديال المدرسة. المهم colegio infantil هما اللي كيستعملوا هاد الطابليه هادي، حيت هما كيصبغوا بزاف وكيبقاو يرونوا الحوايج ديالهم بالصباغه وبالفيترات، بالميداد، ما كيبغيوش داكشي صافي يتحيد في الحوايج. المهم كما قلت لكم صراحة اثمنه مناسبة بالنسبة خصوصا الحوايج ديال الدخول المدرسي، تقدروا تاخذوهم في هاد ال tienda هادي. داكشي جاني زوين، لا ديال الكبار لا ديال الصغار صراحة، والثوب ديالهم حتى هو زوين. وبان ليا في دوك الجوايع الاخرى عندهم حاجات هكا بحال مثلا هاد الصبابط هادو ديال اللي حتى هما اورو 99، وهادو حتى هما كيديروا باورو 99، وهادو حتى هما نفس الثمن اورو 99. وهنايا البنات قال لك dos por uno في هاد الحوايج هادو اللي معلقين هنايا، هاد يعني قوامج وداكشي، ولكن الثوب ديالهم قصتهم نيلو ماشي يعني الثوب. هاد الانواع ديال الثوب ما كيعجبونيش. وهاد الجهة هادي حتى هي دايرين فيها نفس حتى هي dos por uno، ولكن هادو البيجامات ديال الصيف ديال الاطفال الصغار 12 اورو، يعني كتشري 3 وتخلصي واقيلا غير 2، هذيك dos por uno. وهنايا البنات 3 اورو و99 هاد المهم راه شفنا هذيك ال cesta. وهنايا دايرين تقاشر، قال لك وحده ب80 سنتيم، 3 ب60 و6 ب80. تقاشر صراحة زوين ديال الكبار ديال الصغار، كلشي داكشي مخلط. وهنايا البنات كما كتشوفوا ال bragas ولا ال ropa interior دايرين ليها 90 سنتيم، يعني 90 سنتيم. وهنايا قال لك في هادو الحوايج ديال الدراري الصغار كانوا في الاول ب 14 ودابا نقصوا لهم داروا لهم 7 اورو. يعني 7 اورو تاخدي هاد الكسيوه مثلا، ولا هذاك ال conjunto اللي فيه تيشورت وشورت، هاد الكساوي حتى هما. يعني اي حاجة بغيتيها في هاد ال cesta هادي الثمن ديالها ب7 اورو. اي حاجة عجبتك هنا ب7، كانت في الاول 14 ولا 7. هاد الكسوة هادي حتى هي زوينة، هاد الصفرة هادي حتى الثوب ديالها قصتها واعر بزاف. نتمنى يعجبكم فيديو ديال اليوم، ولا عجبكم ما تنساوش اللايكات، ولا بغيتيني نكثر لكم في هذا المحل هذا ما عليكم تخليو لي في ال comentario لتحت. وبسلامه حتى الفيديو.